صباح الهدوء والجوهر. كتابنا اليوم هو ميزة السعادة The Happiness Advantage. هل تساءلت يوماً لماذا نربط دائماً شعورنا بالسعادة بتحقيق هدف معين؟ سأكون سعيداً عندما أنجح، عندما أترقى، أو عندما أصل لثروة معينة. ماذا لو أخبرتك أن العلم أثبت أن هذه المعادلة مغلوطة تماماً؟ النقطة الجوهرية التي يطرحها الباحث شون أكور بعد سنوات طويلة من الأبحاث في جامعة هارفارد هي أن السعادة ليست نتيجة للنجاح، بل هي المحرك الأساسي له. الكتاب يكشف لنا أن عقولنا عندما تكون في حالة إيجابية تعمل بكفاءة أكبر، وتزداد قدرتنا على الإبداع وحل المشكلات بنسبة تزيد عن 30% مقارنة بحالات التوتر أو الإحباط. في جوهر الكتب سنغوص اليوم في أسرار هذا الكتاب لنعيد برمجة عقولنا ونكتشف كيف نجعل من السعادة ميزة تنافسية تسبق كل إنجازاتنا. سننتقل من انتظار السعادة إلى صناعتها كوقود لرحلتنا نحو النجاح والسلام الداخلي. هل أنتم مستعدون لقلب المعادلة واكتشاف الميزة التي ستغير حياتكم؟ لنبدأ مع الفصل الأول. الفصل الأول: وهم خط النهاية. لماذا السعادة أولاً؟ نبدأ رحلتنا اليوم بكسر قيد فكري طالما كبل طموحاتنا. في مجتمعاتنا وفي نظامنا التعليمي وحتى في بيئات عملنا، نسقنا جميعاً وفق معادلة واحدة تبدو منطقية في الظاهر، لكنها مدمرة في العمق. تقول هذه المعادلة: اجتهد أكثر لكي تنجح، وعندما تنجح ستصبح سعيداً. لكن دعونا نتوقف قليلاً عند جوهر هذه الفكرة. إذا كانت السعادة تعتمد على النجاح، فإن خط النهاية سيظل يتحرك للأبد. فبمجرد أن تحقق هدفك سيضع عقلك فوراً هدفاً أكبر. حصلت على الوظيفة، الآن يجب أن تترقى. حققت المبيعات المطلوبة، الآن يجب أن تضاعفها. وهكذا تظل السعادة دائماً خلف الأفق، مجرد سراب نطارده ولا نمسكه أبداً. هنا يأتي شون أيكر ومن قلب مختبرات جامعة هارفارد ليقلب هذه الطاولة تماماً. ومن خلال أبحاثه التي استهدفت آلاف الأشخاص، اكتشف أن هذه المعادلة ليست فقط غير فعالة، بل هي معكوسة تماماً. العلم يخبرنا الآن أن السعادة هي ميزة تنافسية The Happiness Advantage تسبق الإنجاز ولا تتبعه. ماذا يحدث داخل عقولنا عندما نشعر بالإيجابية؟ الأمر ليس مجرد شعور جيد، بل هي عملية بيولوجية دقيقة تتوافق مع ما ناقشناه سابقاً في فيديوهات بيولوجيا السعادة وبرمجة العقل. عندما يكون الدماغ في حالة إيجابية، يفرز هرمونات مثل الدوبامين والسيروتونين. هذه المواد ليست مجرد ناقلات للمتعة، بل هي بمثابة وقود فائق الجودة للمراكز المعرفية في دماغك. هي تفتح مراكز التعلم، وتزيد من قدرتك على تحليل البيانات، وترفع من مستوى الإبداع لديك. تخيل معي هذا الرقم المذهل الذي توصل إليه أكور. الدماغ في الحالة الإيجابية يكون أكثر إنتاجية بنسبة 31% مقارنة بحالته عند الحياد أو التوتر. ليس هذا فحسب، بل إن الأطباء الذين يتم وضعهم في حالة ذهنية إيجابية قبل التشخيص يقدمون تشخيصات صحيحة أسرع بنسبة 19% من زملائهم. هذا يعني يا أصدقائي أننا عندما نؤجل سعادتنا حتى ننجح، فنحن في الواقع نضعف قدرتنا على تحقيق ذلك النجاح ذاته. نحن نحاول قيادة سيارة لمسافة طويلة وهي تفتقر للوقود، منتظرين الوصول للمحطة لكي نملأ الخزان. كيف نفعل هذه الميزة الآن؟ السعادة التي يتحدث عنها الكتاب
ليست تلك السعادة العابرة أو الإيجابية السامة التي تتجاهل الألم، بل هي الميل نحو الإيجابية من خلال ممارسات يومية تعيد بناء مساراتك العصبية. أكور يقترح علينا البدء بخطوات بسيطة تلامس جوهر يومنا. أولاً، تمرين الامتنان، كتابة 3 أشياء جديدة نشكر الله عليها كل يوم لمدة 21 يوماً. هذا التمرين ليس مجرد قائمة، بل هو عملية إعادة تدريب للدماغ على مسح العالم بحثاً عن الفرص والإيجابيات بدلاً من المخاطر والسلبيات. ثانياً، التأمل، حتى لو لدقائق قليلة، لتهدئة الضجيج الداخلي والسماح لميزة السعادة بالظهور من تحت ركام الأفكار المتسارعة. إن تبني ميزة السعادة يعني أنك قررت أن تكون سيد تجربتك الداخلية. وكما نقول دائما في هذه القناة، الفرح ليس هدفا بعيدا، بل هو قرار تأخذه في كل لحظة لتعيد برمجة واقعك. السعادة هي الحالة التي تسمح لذكائك بالتدفق، ولصحتك بالتحسن، ولعلاقاتك بالازدهار. ولكن قد يتساءل البعض منكم: كيف يمكنني أن أحافظ على هذه الحالة الإيجابية بينما الضغوط من حولي لا تتوقف؟ وكيف أغير واقعي إذا كان عقلي يرى العقبات في كل مكان؟ هنا نصل إلى السر الذي يجعلك لا تكتفي فقط بالشعور بالسعادة، بل يمنحك القوة لتغيير النتائج الملموسة في حياتك. السر يكمن في أداة قوية يمتلكها كل واحد منا، لكن القليلين فقط يعرفون كيف يضبطون زاوية رؤيتهم لاستخدامها كرافعة لتحقيق المستحيل. في الفصل القادم سنكتشف نقطة الارتكاز والرافعة، وكيف يمكن لحركة بسيطة في طريقة تفكيرك أن تمنحك قوة هائلة لتحريك الجبال من طريقك. فهل أنتم مستعدون لتغيير زاوية الرؤية؟ الفصل الثاني: نقطة الارتكاز والرافعة، كيف تحرك عالمك؟ أهلا بكم من جديد في رحلتنا داخل أعماق عقولنا. في الفصل الأول كسرنا وهم أن النجاح هو مصدر السعادة، واكتشفنا أن السعادة هي الوقود. لكن السؤال الذي يطرح نفسه الآن: إذا كانت السعادة هي الوقود، فما هي الأداة التي تمكننا من توجيه هذه الطاقة لتغيير واقعنا الملموس؟ يأخذنا شون أكور إلى المبدأ الثاني، وهو مبدأ فيزيائي بسيط لكنه يحمل عمقاً فلسفياً مذهلاً، يطلق عليه نقطة الارتكاز والرافعة، The fulcrum and the lever. تذكروا قول العالم الإغريقي أرخميدس: أعطني مكاناً لأقف فيه ورافعة طويلة بما يكفي، وسأقوم بتحريك العالم. في عالم النفس، الرافعة هي إمكانياتك، مهاراتك، وذكائك. أما نقطة الارتكاز فهي عقليتك، أو الطريقة التي ترى بها العالم. جوهر الفكرة هنا بسيط ومزلزل في آن واحد. نحن لا نستطيع دائما تغيير طول الرافعة، أي أننا لا نستطيع فجأة مضاعفة ذكائنا أو تغيير الظروف الخارجية الصعبة، ولكننا نملك السيطرة الكاملة على مكان وضع نقطة الارتكاز. كلما حركت نقطة الارتكاز، عقليتك، نحو الإيجابية، زادت القوة التي تمنحها لرافعتك، مما يسهل عليك تحريك أثقل الأعباء وأكبر التحديات. لماذا ينجح البعض في ظروف صعبة بينما يفشل الآخرون في ظروف مثالية؟ الأمر يتعلق بالخريطة الذهنية. عندما نضع نقطة الارتكاز في مكان يركز على العجز أو المشاكل، تصبح الرافعة ثقيلة جدا، ومهما بذلنا من مجهود نشعر بالإرهاق دون نتائج. أما عندما نعيد برمجة عقولنا لنضع نقطة الارتكاز في مكان يركز على الإمكانيات والحلول، فإن نفس المجهود البسيط يحقق نتائج مذهلة. وهذا يذكرنا بما نتحدث عنه دائما في قناتكم جوهر الكتب، حول أهمية برمجة العقل للنجاح والتشافي. إن واقعنا ليس ما يحدث لنا، بل هو الطريقة التي يفسر بها عقلنا ما يحدث.
العلم يخبرنا أن العين لا ترى إلا ما يبحث عنه العقل، فإذا كان عقلك مبرمجاً على رؤية العقبات، فسيظل واقعك مليئاً بالعقبات مهما تغيرت الظروف. كيف نحرك نقطة الارتكاز عملياً؟ الأمر يبدأ بالوعي باللغة الداخلية. هل تقول لنفسك: هذا العمل صعب جداً ولن أتمكن من إنجازه؟ هنا أنت وضعت نقطة الارتكاز في أبعد نقطة عن الرافعة، مما يجعل المهمة مستحيلة. جرب أن تحركها قليلاً وتقول: هذا العمل يتطلب مهارات جديدة وأنا قادر على تعلمها. هذه الحركة البسيطة في التفكير تمنح عقلك ميزة السعادة وتفتح مسارات عصبية للإبداع لم تكن موجودة قبل ثوان. تذكروا دائماً يا أصدقائي أننا لا نرى العالم كما هو، بل نراه كما نحن. ومن خلال تغيير نقطة ارتكازنا الداخلية، نحن لا نغير فقط شعورنا، بل نغير النتائج التي نحصل عليها في عملنا وعلاقاتنا وصحتنا. إن استعادة السيطرة على نقطة الارتكاز هي أولى خطوات السلام الداخلي والحرية التي نسعى إليها جميعاً. فبمجرد أن تدرك أنك تمتلك الرافعة وأن مكان نقطة الارتكاز هو قرارك الشخصي، ستتوقف عن الشعور بأنك ضحية للظروف وتبدأ في الشعور بأنك صانع لواقعك. ولكن هناك تحدي كبير يواجهنا جميعاً. حتى لو حركنا نقطة الارتكاز، كيف نضمن أن عقولنا لن تعود آلياً للبحث عن السلبيات؟ كيف يمكننا تدريب رادار الدماغ لكي يلتقط الفرص الذهبية المختبئة وسط ركام الحياة اليومية؟ هناك ظاهرة غريبة اكتشفها العلماء تشبه إلى حد بعيد إحدى أشهر الألعاب الإلكترونية في التاريخ. ظاهرة تجعل عقلك مغناطيساً للإيجابية دون مجهود واع منك. في الفصل القادم سنكتشف تأثير تيترس، The Tetris Effect، السر الذي سيحول دماغك إلى جهاز رصد فائق للفرص والنجاح. فهل أنتم مستعدون لبرمجة رادار عقولكم؟ الفصل الثالث: تأثير تيترس. كيف تبرمج رادار عقلك على اقتناص الفرص؟ هل سبق لك أن اشتريت سيارة جديدة وفجأة بدأت تراها في كل شارع تمر به؟ أو ربما تعلمت كلمة جديدة وبدأت تسمعها في كل حوار يدور حولك؟ هذا ليس مصادفة، بل هو ما يطلق عليه العلماء الإدراك الانتقائي. وفي كتابنا اليوم يأخذنا شون أكور إلى تجربة مثيرة تفسر لنا كيف يمكننا توظيف هذه الخاصية لبرمجة عقولنا نحو النجاح، ويطلق عليها تأثير تيترس، The Tetris Effect. تعود القصة إلى دراسة أجريت في جامعة هارفارد، حيث طلب من مجموعة من المتطوعين لعب لعبة تيترس الشهيرة لساعات طويلة يومياً. بعد فترة بدأ هؤلاء الأشخاص يرون مكعبات اللعبة في كل مكان، في أحلامهم وفي أشكال المباني وحتى في كيفية ترتيب السلع على رفوف المتاجر. لقد أعادوا برمجة أدمغتهم لرؤية نمط معين من الأشكال في العالم من حولهم. لكن هنا مكمن الخطر والفرصة في آن واحد. الكثير منا يعيش حياته وهو يعاني من تأثير تترس سلبي. تخيل محاسباً يقضي 8 ساعات يومياً في البحث عن الأخطاء في الجداول المالية، أو محامياً يبحث دائماً عن الثغرات والمشاكل في العقود. عندما يخرج هؤلاء إلى حياتهم الواقعية، يظل دماغهم مبرمجاً على البحث عن الخطأ. يبحثون عن العيوب في شركاء حياتهم وفي أطفالهم وفي كل فرصة تظهر أمامهم. هؤلاء الأشخاص لا يحاولون أن يكونوا سلبيين، بل إن عقولهم ببساطة أصبحت رادارات فائقة الحساسية للمشاكل. هذا النوع من البرمجة يغلق أمامنا أبواب ميزة السعادة، فالدماغ المشغول بالبحث عن السلبيات لا يملك المساحة الكافية لرؤية الفرص حتى لو كانت واضحة أمامه. الخبر السار، وكما نناقش دائما في فيديوهاتنا حول برمجة العقل للنجاح، هو أن الدماغ مرن وقابل للتغيير.
يمكننا أن ندرب عقولنا عمداً لتكون رادارات للفرص والامتنان بدلاً من المشاكل. شون أكور يقدم لنا الجواهر العملية لتحقيق ذلك، وأبرزها هو تمرين الامتنان الثلاثي. أن تكتب يومياً 3 أشياء جديدة تجعلك ممتناً. لماذا 3 ولماذا جديدة؟ لأنك بذلك تجبر دماغك طوال اليوم على البحث والمسح سكانينج عن الأشياء الإيجابية لكي يسجلها في نهاية اليوم. بمرور الوقت وبسبب خاصية اللدونة العصبية نيوروبلاستيسيتي، يبدأ دماغك في تكوين مسارات عصبية جديدة. تصبح ميزة السعادة هي الإعداد الافتراضي لعقلك. بدلاً من رؤية الأبواب المغلقة، تبدأ في رؤية المفاتيح المختبئة. وبدلاً من التركيز على ما ينقصك، تبدأ في استثمار ما تملكه. تذكروا يا أصدقائي أن العقل لا يستطيع استيعاب كل المعلومات في وقت واحد، فهو يختار ما يراه بناء على البرمجة التي وضعتها له. فإذا برمجته على جوهر الجمال والفرص، فسوف يفتح لك آفاقاً من النجاح لم تكن لتراها من قبل. إن تبني تأثير تترس الإيجابي هو فعل من أفعال الحرية والسيادة على الذات. أنت لا تغير الواقع الخارجي بالضرورة، ولكنك تغير الفلتر الذي ترى من خلاله هذا الواقع، مما يغير استجابتك له ونتائجك فيه. ولكن ماذا يحدث عندما تصبح الأمور صعبة حقاً؟ ماذا لو واجهنا فشلاً ذريعاً أو أزمة غير متوقعة؟ هل ينفع تأثير تترس وقتها؟ الحقيقة أن العظماء والناجحين يمتلكون سراً إضافياً. إنهم لا يكتفون برؤية الإيجابيات، بل يمتلكون قدرة مذهلة على تحويل السقوط إلى قفزة للأعلى. إنهم يستخدمون الأزمات كمنصات انطلاق نحو مستويات أعلى من الوعي والقوة. في الفصل القادم سنكتشف مفهوم السقوط للأعلى falling up. كيف نحول الانكسارات إلى انتصارات؟ وكيف نجد الطريق الثالث في مواجهة العواصف؟ فهل أنتم مستعدون لتعلم فن الصمود والارتقاء؟ الفصل الرابع: السقوط للأعلى. كيف تحول الانكسارات إلى منصات انطلاق؟ أهلا بكم في هذا الفصل الذي يلمس جوهر تجربتنا الإنسانية. بعد أن تعلمت كيف تبرمج رادار عقلك في الفصل السابق، يطرح عليك الواقع سؤالا حتميا: ماذا تفعل عندما تشتد العواصف؟ ماذا تفعل عندما تواجه فشلا ذريعا أو أزمة غير متوقعة تهز أركان استقرارك؟ في رحلة البحث عن جوهر السعادة، يخبرنا شون أكور أن الفرق بين الناجحين والفاشلين ليس في عدم السقوط، بل في اتجاه السقوط. هنا نكتشف المبدأ الرابع: السقوط للأعلى falling up. ما هو السقوط للأعلى؟ عندما نواجه أزمة، يرسم دماغنا آلياً 3 خرائط ذهنية أو 3 مسارات. المسار الأول يتركك في نفس المكان الذي كنت فيه قبل الأزمة، مجرد نجاة. المسار الثاني يأخذك إلى الأسفل، حيث تشعر بالعجز والضياع وتسمح للأزمة بأن تحطمك. المسار الثالث، وهو جوهر ميزة السعادة، هو المسار الذي يأخذك من القاع إلى نقطة أعلى بكثير مما كنت عليه قبل حدوث المشكلة. هذا هو السقوط للأعلى. المنطق العلمي وراء الصمود النفسي. العلم يطلق على هذه الظاهرة اسم النمو ما بعد الصدمة. إن الأزمات يا أصدقائي تعمل كهزة أرضية للبنية الفكرية، وبينما قد تبدو مدمرة، إلا أنها تخلق شقوقاً تسمح للنور بالدخول وللنمو الجديد بالظهور. وكما ناقشنا في فيديوهاتنا السابقة حول بيولوجيا السعادة وعلاقة التوتر بالأمراض، فإن كيفية استجابتنا للضغط تحدد كيمياء جسدنا ونتائج حياتنا. الناجحون الذين درسهم أكور في هارفارد لا يتجاهلون الألم، لكنهم يمتلكون قدرة مذهلة على إعادة تعريف الفشل. فهم لا يرون في العقبة نهاية الطريق، بل يرونها نقطة تحول.
إنهم يستخدمون طاقة السقوط ذاتها كقوة دافعة لتعلم مهارة جديدة، أو تغيير مسار مهني، أو حتى الوصول لعمق روحي جديد لم يكن متاحا لهم في أوقات الرفاهية. والآن مع خطوات عملية للسقوط للأعلى، كيف نطبق هذا في حياتنا اليومية؟ غير مسمى الأزمة. بدلاً من تسميتها كارثة، جرب تسميتها تحد صعب للنمو. تذكر أن كلماتك هي التي تبرمج عقلك الباطن. ابحث عن الطريق الثالث. في كل محنة اسأل نفسك: أين هي الفرصة المختبئة هنا؟ قد تكون الفرصة هي الصبر، أو تعلم التواضع، أو إعادة ترتيب الأولويات. تذكر نقطة الارتكاز. كما تعلمنا في الفصل الثاني، حرك نقطة ارتكازك الذهنية لتركز على ما يمكنك فعله الآن، لا على ما فقدته. إن السقوط للأعلى ليس مجرد تفاؤل أعمى، بل هو استراتيجية ذهنية واعية تجعل من المعاناة مدرسة للارتقاء. وكما نقول دائما في جوهر الكتب، فإن الفرح الحقيقي والسلام الداخلي يظهران بوضوح أكبر عندما نقرر أن نكون مسؤولين عن تجربتنا الداخلية، مهما كانت العواصف الخارجية شديدة. عندما تتبنى هذه العقلية، ستكتشف أنك لم تعد تخشى الفشل، لأنك أصبحت تملك الميزة التي تحول كل عثرة إلى خطوة للأمام. أنت الآن لا تمشي فوق الصعاب، بل ترتقي من خلالها. ولكن حتى مع وجود هذه الرؤية العظيمة، قد نشعر أحياناً بأن التحديات كبيرة جداً لدرجة تجعلنا نشعر بالشلل. كيف نبدأ عندما يبدو الجبل شاهقاً؟ وكيف نسيطر على عاداتنا الصغيرة التي تسرق منا ميزة السعادة يومياً؟ السر يكمن في قاعدة مدهشة تتعلق ب20 ثانية الأولى من أي فعل نقوم به، وفي دائرة صغيرة جداً أطلق عليها شون أكور اسماً مستوحى من أحد أبطال الروايات الشهيرة. في الفصل القادم سنكتشف دائرة زورو وقاعدة 20 ثانية، أسرار السيطرة على العادات والبدء بالقليل لتحقيق الكثير. فهل أنتم مستعدون لاستعادة السيطرة على مساحتكم الخاصة؟ الفصل الخامس: دائرة زورو وقاعدة 20 ثانية، فن استعادة السيطرة. بعد أن تعلمنا كيف نحول السقوط إلى ارتقاء في الفصل السابق، قد يشعر البعض منا أحياناً بأن التحديات المحيطة به ضخمة لدرجة الشلل. عندما نشعر بأن الأمور خرجت عن السيطرة، يفرز الدماغ هرمون الكورتيزول الذي يغلق مراكز التفكير المنطقي ويجعلنا نتصرف بدافع الخوف. هنا يقدم لنا شون أكور استراتيجية عبقرية أطلق عليها اسم دائرة زورو، The Zorro Circle، وهي مستوحاة من الأسطورة التي تقول إن زورو قبل أن يصبح مبارزاً عظيماً كان عليه أن يتدرب على القتال داخل دائرة صغيرة جداً مرسومة في الرمل. لم يكن مسموحاً له الخروج منها حتى يتقن كل الحركات داخلها. عندما تشعر بالشتات، لا تحاول حل كل مشاكلك دفعة واحدة. حدد دائرة صغيرة يمكنك السيطرة عليها بالكامل. قد تكون هذه الدائرة هي ترتيب مكتبك، أو الالتزام ب5 دقائق من التأمل، أو شرب لتر من الماء. وبمجرد أن ينجح عقلك في السيطرة على هذه الدائرة الصغيرة، يفرز الدوبامين، مما يمنحك الثقة لتوسيع الدائرة تدريجياً حتى تسيطر على واقعك الأكبر. ولكن كيف نضمن أننا سنبدأ فعلاً في تنفيذ هذه المهام الصغيرة ولا نستسلم للتسويف؟ هنا نأتي إلى الجوهر العملي الثاني في هذا الفصل، قاعدة 20 ثانية. يخبرنا العلم أن الدماغ يبحث دائماً عن المسار الأسهل. إذا كان البدء بعادة جيدة مثل القراءة يتطلب منك النهوض والبحث عن الكتاب في غرفة أخرى، فغالباً لن تفعل ذلك. آكور اكتشف أن تقليل وقت التفعيل ل20 ثانية فقط
يمكن أن يغير كل شيء. إذا أردت القراءة قبل النوم، ضع الكتاب فوق وسادتك. وفرت 20 ثانية من البحث. إذا أردت ممارسة الرياضة صباحاً، ضع ملابس الرياضة بجانب سريرك. وفي المقابل، إذا أردت التخلص من عادة سيئة مثل تصفح الهاتف بكثرة، صعبها على نفسك ب20 ثانية إضافية. ضعه في غرفة أخرى أو احذف التطبيق السهل الوصول إليه. من خلال دائرة زورو وقاعدة 20 ثانية، نحن لا نغير أفعالنا فقط، بل نعيد برمجة عقولنا لتعتاد على الإنجاز والسيطرة، مما يفعل ميزة السعادة ويجعل النجاح نتيجة حتمية وليس هدفاً بعيد المنال. تذكروا دائماً أن التغييرات الكبيرة هي في الحقيقة جواهر صغيرة تراكمت بمرور الوقت بفضل الوعي والالتزام البسيط. ولكن هل السعادة رحلة فردية نخوضها بمفردنا، أم أن هناك سراً يكمن في الأشخاص المحيطين بنا يمكنها أن يضاعف من قوتنا في مواجهة أزمات الحياة؟ في الفصل القادم سنكتشف الاستثمار الاجتماعي، السر الذي يفرق بين الذين يصمدون والذين ينكسرون. فهل أنتم مستعدون لاكتشاف قوة الروابط؟ الفصل السادس: الاستثمار الاجتماعي، شبكة الأمان التي تضمن استمرارك. وصلنا الآن إلى المبدأ السادس والأخير، وهو المبدأ الذي قد يغفله الكثيرون في سباقهم نحو النجاح الفردي. يخبرنا شون أكور أنه من خلال دراسته لآلاف الطلاب في هارفارد وجد أن أكثرهم نجاحاً وسعادة لم يكونوا ذئاباً منفردة يواجهون العالم بمفردهم، بل على العكس كانوا هم الأشخاص الذين يمتلكون أقوى الروابط الاجتماعية. في لحظات الضغط الشديد يميل الكثير منا للانسحاب، للانعزال، ولتقليل الوقت الذي نقضيه مع العائلة والأصدقاء بحجة التركيز على العمل. لكن العلم يخبرنا أن هذا هو أكبر خطأ قد نرتكبه. فالدعم الاجتماعي هو أكبر مؤشر منفرد للسعادة الطويلة الأمد، وهو أهم عامل للصمود في وجه الأزمات. هذا المبدأ يلمس ما نتحدث عنه دائما في قائمة تشغيل فن العلاقات والذكاء الاجتماعي على قناتنا. الاستثمار في الناس ليس مجرد رفاهية، بل هو استثمار في كيميائك الحيوية. عندما نتواصل مع الآخرين بصدق، يفرز الدماغ هرمون الأكسيتوسين الذي يقلل من التوتر ويزيد من قدرتنا على الإبداع وحل المشكلات. الناجحون لا ينجحون رغم علاقاتهم، بل بفضلها. هم يستخدمون شبكتهم الاجتماعية كممتص للصدمات، وكوقود يضمن عدم احتراقهم النفسي في منتصف الطريق. تذكروا دائما أن جوهر النجاح لا يكتمل إلا بوجود أحباء نشاركهم هذه الرحلة. أصدقائي في عائلة جوهر الكتب، لقد رحلنا اليوم عبر 6 مبادئ غيرت مفهومنا عن السعادة والنجاح. اكتشفنا أن السعادة ميزة تسبق الإنجاز. عقليتنا هي نقطة الارتكاز التي تحرك عالمنا. تأثير تترس يمكنه إعادة برمجة رادارنا نحو الفرص. السقوط للأعلى يحول أزماتنا إلى منصات انطلاق. دائرة زورو وقاعدة 20 ثانية تمنحنا السيطرة على عاداتنا. وأن الاستثمار الاجتماعي هو شبكة أماننا الكبرى. هذه المبادئ ليست مجرد نظريات في كتاب، بل هي أدوات لإعادة برمجة عقولنا لنعيش حياة أكثر توازناً وفرحاً. وكما نؤكد دائماً، فإن الفرح لا يأتي من الخارج، بل هو موجود بداخلك بالفعل، ينتظر منك أن تسمح له بالظهور من خلال تغيير طريقة رؤيتك لنفسك وللعالم. نشكركم على كونكم جزءاً من هذه الرحلة وعلى دعمكم المستمر. أنتم الجوهر الحقيقي لهذه القناة. والآن سؤالنا لكم في التعليقات: أي مبدأ من هذه المبادئ ال6 شعرت أنه يمثل الحلقة المفقودة في حياتك حالياً؟
وأي خطوة صغيرة تنوي اتخاذها اليوم لتفعيل ميزة السعادة في واقعك. شاركونا آراءكم، ولا تنسوا الاشتراك وتفعيل الجرس لتصلكم الجواهر المعرفية القادمة.